راك حاب تبدا ال projet تاعك باساس صحيح وقوي، تبع معنا. وكالة شهراتي تقدم خدمات مختصة في التسويق الالكتروني، ومن بين خدماتها خدمة تسويق الوعي بالعلامة التجارية اللي نقدموها خصيصا للمشاريع الجدد اللي حبوا يبداو بداية صحيحه من خلال تسويق الكتروني، ولا مشاريع متقدمة اللي حبوا يبداو يوصلوا لفئتهم المستهدفة من خلال الانترنت. وباش نقدروا نحققوا الوعي بعلامتك التجارية من خلال هذه الخدمة، مشروعك راح يجوز على خمس خطوات. اولا نبداو بدراسة معمقة لمشروعك، ونحاولوا نحلوا السوق ونفهموا الجمهور المستهدف باش نقدروا نحدوا الفئة المستهدفة المناسبة لمشروعك. بعدها في الخطوة الثانية نحدوا الاستراتيجية والخطه التسويقية اللي راح نسيروا عليها باش نحققوا اهدافك التسويقية. في الخطوة الثالثة نقوموا ببناء قمع التسويق ولا ال marketing funnel اللي يكون مبني على دراسة دقيقة للسوق، اللي من خلاله راح نوصلوا للشخص المناسب في الوقت المناسب. بعدها في الخطوة الرابعة نبداو في مرحلة التطبيق، اللي من خلالها يبدا فريقنا الاحترافي في صناعة محتوى مبتكر وجذاب يناسب فئتك المستهدفة ويعكس قيم علامتك التجارية. وفي الاخير نقوم باطلاق حملات اعلانية بطريقة استراتيجية، ونستمروا في متابعتها وادارتها باش نحققوا النتائج المطلوبة. وبهذه الطريقة ومن خلال هذه الخدمة، شهراتي راح تقدر تزيد الوعي بعلامتك التجارية. اذا راك مهتم بهذه الخدمة، روح لموقعنا شهراتي.com، بعدها روح لصفحة خدمة تسويق الوعي بالعلامة التجارية، وين حتلقى بزاف معلومات اللي ممكن يفيدوك ويزيدوا يعرفوك اكثر على هذه الخدمة. بعدها سجل في الاستمارة، وراح يتواصل بك واحد من فريق شهراتي باش يجاوبك على جميع استفساراتك ويقدم لك انسب عرض لك.